لابد ان يعي ويفهم الجميع جيدا انه الوسيله الوحيده والاكيده للوصول الى النجاح الاستمرار حتى خط النهايه. صاحب النفس الطويل هو اللي هيحصل على بطوله الدوري الممتاز. اي نعم المارد الاحمر متمرس في النفس الطويل، ولكن هناك قطار سريع هو بيراميدز ينافس المارد الاحمر على الدوري. عايز اقول لك لكل من تسول له نفسه او يوضح ان الجدول والدوري يرتب للنادي الاهلي. النادي الاهلي عنده اشغال شقه الفتره القادمه، 43 يوم هيتلعب فيهم 13 لقاء. اي ضغط على كولر وجماهيره ولعيبته. هل بيرتب الدوري؟ اعتقد بعد الكلام ده لا يرتب. راجع حساباتك وشيك وبص على النادي الاهلي، هتعرف ان عنده ضغط مباريات قوي جدا. رغم كل الصراعات دي بقى المارد الاحمر بيضرب نادي طلائع الجيش باربع اهداف اكتر من رائعين. خلص على الطلائع في الشوط الاول. كولر بيعمل عمليه تدوير اللاعبين وناجحه معاه جدا ومفعول السحر. اولهم طاهر اللي الكل قال لا طاهر، قال لك لا طاهر يلعب. طاهر احرز الهدف الثاني ليه في الدوري مع النادي الاهلي وتالق واحرز افضل لاعب في اللقاء. ثانيهم هو السوليه الذهب الذي لا يصدع. الكل قال لك السوليه اعتزل كبر خلاص، ولكن كولر قال لك لا لسه عنده كتير. ثالثهم محمد عبد المنعم اللي اول مره يحرز هدف لم يصنعه ليه علي معلول. رابعهم صاحب النفس الطويل وسام ابو علي اللي كان مركز لاخر دقيقه واحرز الهدف الرابع. وحين الحديث بقى عن تصريحات كولر بعد اللقاء، وضح قدمنا كل شيء خلال مجريات الشوط الاول امام طلائع الجيش، عشان كده انتصرنا مبكرا. اما حين الحديث عن موقف اختيار طاهر محمد طاهر لتسديد ضربه الجزاء، اوضح ان عنده عقيده كده ان اللعيب اللي بيجيب ضربه الجزاء لا يصلح ان هو يشوطها، او بمعنى اصح هيبقى خارج تركيزه، عشان كده بحب اختار لعيب تاني غير اللي جاب ضربه الجزاء. ولكن طاهر محمد طاهر رغم انه ضيع الكره لكن ادى باداء هايل جدا خلال مجريات اللقاء. طبعا بعد اللقاء القوي جدا ده لازم اقول لك سجل مواجهات المارد الاحمر مع طلائع الجيش شكله ايه بالظبط. لعبوا مع بعض 34 لقاء، فاز النادي الاهلي في 26 وخسر النادي الاهلي لقاء واحد، وتعادلوا مع بعض 7 لقاءات. النادي الاهلي ليه 68 هدف وعليه 15. اعتقد النادي الاهلي قطاره قوي جدا على نادي طلائع الجيش. طيب الاهلي كسب في اللقاء ده حاجات، ايوه الاهلي كسب حاجات كتير جدا داخل مجريات اللقاء. ابرزهم الاهداف، لا انا ما بتكلمش على الاهداف، ابرزهم بعض عناصر اسكات الشامتين بمعنى اصح عليها وابعادهم عنهم. ابرزهم هو طاهر محمد طاهر. ناس كتير جدا بتنتقد في اللاعب ده كانه مش انسان. لا يا جماعه، ده انسان من لحم ودم، اكيد بيتاثر وبيتعب. حجم الضغط القوي جدا على طاهر، المفروض ما يعرفش يباصي اصلا بعد كم الكلام والانتقادات اللي الناس بتيجي عليه. ولكن اللقطه الجميله جدا كانت النهارده السوليه عمل ايه؟ قال لهم انا دلوقتي واخد افضل لعيب في اللقاء، بس اتمنى ان المنظمين ان يدوها لطاهر محمد طاهر، وراح رايح جايب طاهر محمد طاهر وخد افضل لاعب في اللقاء لانه هو يستاهل وكان كويس جدا داخل مجريات اللقاء. وده اللي وضحه كولر بعد اللقاء، قال لك هو ضيع ضربه الجزاء بس كان اداؤه هايل جدا جدا. تاني نقطه جميله جدا داخل مجريات اللقاء وهو الشناوي اللي تصدي ضربه الجزاء. كانت حاجه جميله جدا داخل مجريات اللقاء. وبرده اسكات الشامتين، ناس كتير جدا كانت بتتكلم الفتره اللي فاتت لا الشناوي لازم يقعد واللاعب مصطفى شوبير. مفيش حاجه اسمها كده. هو احنا بنتمنى وبنحب، وانا قلتها قبل كده ان الشناوي حابين ان هو يقعد ويلعب مصطفى شوبير عشان الراجل ما يبعدش فورمه، لا بس الشناوي حارس كبير جدا ولابد من تواجده برده. اما الحاجه الثالثه الجميله هي السوليه، كان اداء هايل جدا من السوليه. ناس كتير جدا قالت لك السوليه يعتزل لا ويقعد، لا السوليه كان اداؤه هايل جدا واحرز هدف جميل. اي نعم هدف كان فيه اشتباك وجه من باب الصدفه، ولكن لو ما اجتهدش ما كانش هيجيب الجون. رابع حاجه بقى هو محمد عبد المنعم. فعلا عبد المنعم افضل مدافع في افريقيا، لعيب هايل جدا، هداف على طراز عالي، مع انه مدافع لا تكنيك عالي جدا، حاجه هايله جدا. خامسهم بقى هو وسام ابو علي. من الاخر احنا عندنا مهاجم هجام وعلى طراز عالي، عنده تمركز قوي جدا وعنده فنتات قويه جدا وكمان ثابت ومركز لاخر لحظه واخر دي مكاسب اللقاء. طب تعالى اضيف لك معلومه كويسه حول الهداف الخاص بالجيل الحالي. كلنا عارفين ان حسين الشحات هو الهداف الخاص بالجيل الحالي، تمام جميل كده، ولكن لازم تبقى عارف حجم يعني المنافسه داخل النادي الاهلي شكلها ايه، يعني مين الخمسه اللي بينافسوا بعض بمعنى اصح. اولهم هو حسين الشحات ب 56 هدف، ثاني هدافي النادي الاهلي في الجيل الحالي هو علي معلول ب 53 هدف، ثالث واحد هو كهربا 44 هدف، رابع واحد هو قفشه 39، وخامس واحد هو السوليه. منافسه قويه جدا على هداف الجيل، ولكن حسين الشحات متصدر حتى الان. طيب لو جينا بقى اتكلمنا عن سوق انتقالات المارد الاحمر وايه موقف النادي الاهلي من ديانج وتحديدا القندوز. لما جت لجنه التعاقدات الخاصه بالنادي الاهلي سالت كولر وقالت له قالوا ديانج انت محتاج منه ايه، او بمعنى اصح انت مش محتاجه ليه ومدي الضوء الاخضر ليه ان هو يمشي. وضح قال لك ان لعيب بامكانيات عاليه جدا وانا بستفاد منه وبمنحه بعض فرص ومحتاجه، ولكن انا محتاج حد كواليتي اعلى منه الفتره القادمه، لان الفتره القادمه ان شاء الله
بنافس على بطوله كاس العالم للانديه، ومحتاج بعض لعيبه على طراز اعلى واعلى، لان يعتبر الو ديانج مستواه قل جدا الفتره اللي فاتت، عشان كده انا محتاج حد اعلى منه. لكن هو ما بينتقدش اللاعب وبيقولش اللعيب سيء، ولكن هو محتاج حد فورمه اكتر منه. ونفس السؤال اتسال على القندوس، ايه موقف القندوس معاك؟ ليه انت مش عايز القندوس، او بمعنى اصح الاعاره بتاعته يمشي وخلاص ويروح اي فرقه ثانيه؟ قال لك انا عندي لعيبه كتير جدا في المركز ده، والقندوس من اللعيبه الجيده والكويسه جدا واللي اتطورت واللي كان قدام عيني انه كويس، بس انا عايز الافضل. يعني بمعنى اصح عايز في مركز الو ديانج ومركز القندوس لعيبه اعلى منهم وافضل. لو جينا بقى تحدثنا عن موقف الخطاب اللي ارسله الاهلي لاتحاد الكوره بيخاطبه بعد مشاركه محمد عبد المنعم وامام عاشور في الاولمبيات الخاصه بالمنتخب الاولمبي القادمه. النادي الاهلي عنده كلام كتير جدا ووضح ان انا عندي مباريات قويه جدا الفتره اللي جايه، وبنافس على الدوري وبنافس على بطولات كتير جدا، فاعتقد ان انا محتاج الاثنين اللعيبه دول، وده اللي اكد عليه كولر ان هو عايز اللعيبه دي معاه. هو شايف ان امام عاشور ومحمد عبد المنعم ركائز قويه جدا، فلما هتيجي تسحبها انا ما عنديش البديل، وعندي حجم اصابات كتير جدا مأثر على الفرقه، انت كده هتضرني مش هتفيدني. بس النادي الاهلي سمح لهم بمين بقى؟ احمد نبيل كوكا وكريم الدبيس وحمزه علاء، قال لهم دول الثلاث لعيبه اللي مسموح بيهم ان انتوا تاخدوهم. لكن امام عاشور ومحمد عبد المنعم ركائز قويه، عندي اسباب ان انا كان عندي ضغط مباريات وببتدي دلوقتي اعمل تدوير، وما عنديش الا عناصر قويه يتعدوا على الصوابع، من ضمنهم محمد عبد المنعم وامام عاشور، فما ينفعش تخل بالقواعد الاساسيه الخاصه بالفريق. وفي نهايه المطاف احب اعرفكم ان اللقاء القادم ان شاء الله المارد الاحمر يبقى في الدوري المصري يوم الاثنين القادم الساعه 7. النادي الاهلي هيلاعب نادي الداخليه. نتمنى الانتصار ان شاء الله للمارد الاحمر، انتصار ال11 على التوالي، بحيث يحقق النقطه 54 ويقترب من صداره الدوري او الحصول على الدوري ال44 في تاريخه ان شاء الله. حلقتنا خلصت، بس اخبارنا ما بتخلص. اتمنى نعمل لايك للحلقه دي، ونعمل اشتراك في قناه اليوتيوب، وكمان نعمل متابعه لصفحه الفيسبوك ومتابعه لصفحه التيك توك. شكرا لمتابعتكم لينا. ابراهيم مشفاي.